ناحت الزهرة يا وين على القميص المشرته يا قميص حسين قل لي شلون حزة ورقبته الزهرة عندها مسايلها هل المحرم عليها والملايك بالسماء علقت ذاك القميص وجددت له ما تم شافت الزهرة يا ويل مخضب ويقطر دماء صاحت ونصبت عز على حسين أول عشرة وويلة ومصيبته يا قميص حسين نشدك ذاب قلبي وانفطر صدق ناس الشمر فوقك عبر وداج النحار وصدق خيل الأعوجية ربة ضلوع الصدر ربة ضلوع صدرها حتى ظهرها كسرت وحسينا ومن سمع ذاك القميص الزهرة ضل يجري الدماء وقال سمعي واعذريني مولاتي يا فاطمة أشعلتني نار كبد حسين من حر الظما ومزقتني سهام خاصرته وسهمه وكبدته وحسينا وظل ثلاث ساعات مرمي ونتت فت الصخام واعتلى شمر على صدره هبر وداج النحار وسلبوه القوم حتى خاتم وصبع البتار وبحوافر الأعوجية شلون صارت حالته شنو جرى شنو جرى على الحسين قال ربة ضلوعة يا زهرة وطحنة عمرها ما طحين وظل ثلاث أيام مرمي لا أوساد ولا كفين وسمعت الزهرة يا ويلي وظلت عليه تحين ومسكت ذاك القميص